ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ انا هاجر من قناه لولي شانل. لو اول مره تشوفيني ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناه يا بنات. بصوا بقى الحلويات اللفت بقى والشتا والروايح والمخللات اللي كلنا بنعشقها وبنحبها. تعالوا نشوفها النهارده بأدق التفاصيل واحلى وحلويات هتشوفوها في اللفت ده. يعني بجد اللفت ده اكله مصريه. مش عارفه عندكم هيبقى اسمها ايه، بس شكلها ولونها وفظاعتها وحلاوتها وتركاتها وحركاتها كلها تبقى موجودة في الفيديو ده. للي لسه مبتدئين ولسه مش عارفين هو بيتعمل ازاي، جبت لكم الطريقة بتاعته وشوفوا بقى ويا رب يعجبكم. اعملوني بقى عشان انا عندي برد، عافاني الله وعافاكم. بصوا بقى كده ماما جابته بتقطع الرز اللي فوق. على فكرة احنا بنحبها، ماما بتخلله يعني، وبالمناسبة ماما هي اللي بتعمله. وبتجيبه بتقشر منه، بيبقى فيه حتت كده. بص انا هوريكم، بيبقى فيها حاجات زي كده، وماما بتقشرها وبتجيبها. طول ما انت هتجيبيها متوسطة مش كبيرة، الكبيرة دي يا بنات بتبقى شيخة. يعني ايه شيخة؟ تحس ان فيها شروخ كده من جوه، وهي مش وحشة بس مش بتبقى مش مستحبة ومش حلوة. هو دلوقتي اللون بتاعه حلو، ده متهيألي بلدي، فهو لونه حلو. لونه كده يعني مدي على موف، فهو مش محتاج اسمه ايه، اللون بتاعه مش محتاج بنجر خالص. يعني هو بينزل لون كده في الايد، والبنجر حلو يعني على طول بنعمله بالبنجر، بس ده مش محتاج. بصوا كده ده اللي بتطلعه منه، الحاجات دي اللي هي بتطلع منه يعني بتنضفه. البنجر بقى احنا مش محتاجينه ليه؟ ان هو اللون بتاعه حلو وكويس، فاحنا كده يا بنات مش محتاجينه خالص. معلش البنات بقى كانت عامله دوشه. ماما بتقطعه بالطريقه دي بالسكينه، انت بقى عندك القطاعه براحتك، بس بتوريكم طريقتها. دي افضل طريقه للي لسه بيبتدي يعمل مخللات، وسهل خالص ومش صعب ولا اي حاجه. هو عامه دلوقتي ال4 ب10 او ال5 ب10، يعني هو ب2 جنيه او ب2.5، فمش غالي يا بنات. جيبوه وجربوه، اللي بيحبوا يجربوا ويعملوا. البنجر مش وحش، البنجر كنا بنعمله على طول بس كان بيبقى مش مدي اللون الوردي، اما ده بيطلع لون. والبنجر برضو بيتجاب وبيتقطع، يتنضف ويتقطع زيه، وبيتحط في قلب البطرمان كده اهوت، وبينزل لون وطعمه حلو برضو. بتميزيه عنه ايه؟ ان هو ناشف سيكه كده، يعني في قرقشه. لما تيجي تاكليه كده بتسمعي صوت. بس بصوا هي طريقه تقطيعها كده مش صعبه خالص، وتنظيفها سهل قوي. طبعا احنا جبناه وغسلناه ونضفناه وشفنا كل حاجه بالفيديو كده. ماشيين بقى ايه مع بعض. بس ماما كده بتوريكم بتقطعوا في اشكال تانية ممكن تعملوها براحتكم. هو زي الصوابع كده بنخرطه كده بس. وعايزاها كبيرة بتسيبيها، عايزاها صغيرة بتسيبيها براحتك، يعني دي في ايدك انتي. وده شكله يا بنات كده بعد ما قطعناه كله وجهزناه، وقلنا بنسيب العروش عشان احنا بنحبها. مش بتحبيها شيليها خالص، ومش كلها سايبينها. بصوا بقى اي بطرمان كده عندكم نجوم غاسلينه كده كويس ويتنشف. بص ده بتاع الارواح اللي هو كوكاكولا، كان عندي من بدري، بس عامة ده ايه اللي ماما بتخلل فيه يعني، او تشتروه عادي، او اللي هما بتوع السمنة كده يكون نضيف. يعني كل مرة بنغسله ونشيله زي ما هو كده، هيبقى معانا زي الفل. هنحط فيه بقى على طول المخلل. هنشوف طريقته، يلا. وهنا كده بقى كنا جبنا البطرمان، طبعا هنملاه كله لاخره. بصوا كده في البطرمانات دي، قلت لكم بطرمانات سمنه تشتروها عندكم اللي يعجبكم، بس اهم حاجه نكون معقمينه ومنضفينه. كده بقى هنملاه كله لاخره. هما دول قد ايه؟ دول جبتهم 5 كيلو بعرشهم. وسعره بقى عامل كام؟ والله انا جبت ال5 كيلو، كان الساعه 7 الصبح الراجل معدي اه لسه بيقول لي يا فتح يا عليم. قلت له بكام؟ قال لي ال5 ب10. وفي من غير، بس انا كنت محتاجه عايزه اخد العرش. في ناس كتير بيقولوا ورق ورق اللفت حلو قوي في المحشي، فانا بصراحه اول ورق مره لفت. هجربه ورق اللفت. انا اعرف ورق الخاص عشان جربناه قبل كده، وتحفه جميل جدا جدا كمان، حلو قوي يلا قوي. معلومه جديده، ورق اللفت دي اول مره اعرف ان هو بيتخلي هي واحده صاحبتي قالت لي عليه، وناس بيتحشي. كتير قالوا لي عليها، فقلت ايه، خدت الورق وقلت هجرب كده كام ورقه اشوف طعمهم اخبارهم ايه. حلو ماشي، وما ماشي، مش تغامريش حلو. برضو في الرز، الرز غلي قوي. فقلت لا هاخد البصل كده. النهارده يا بنات ب40 جنيه الكيلو. يلا ربنا يا بنتي يعدي علينا على خير. ايام صعبه، الحمد بس لله. احنا بنقول الحمد لله على كل شيء. يعني دول كده 5 كيلو ده خمسة بعرشهم. كيلو لو هو يعني قولي من غير قال في العرش. بقى بيبيعوا ال2 كيلو ب
الكيلو ب5 جنيه، وفي بيبيعوا 3 ب10. انت بقى وايه، انت وحظك. بس انا عجبني ده كده شكله قوي ب2 قوي. جنيه. بصوا كده الكيلو بتاع ده ب2 جنيه. بصوا ما فيهوش واحده كبيره، ما فيهوش حاجه، وما طلعتش منه اي حاجه بايظه. بصراحه ربنا كان شكله عشان بقى الصبح وكل حاجه زي ما هي، ما اتنقتش وما اتنقضتش. بس ما شاء الله بقى، يعني كان الصبح كان حلو قوي قوي. انت كده بتحطيه في البطرمانات من غير اي حاجه معاه دلوقتي، لا صح؟ دلوقتي بحط من غير اي حاجه، بعد ما احط بحط الماء. البطرمانات دي قلت لكم اللي هي تبقى بتاعت الارواح وكده. انا بصراحه يا بنات، انا بتاعت البطرمانات اللبان. عندي ما اعرفش راحت فين، والحمد لله، فقلنا نستغل اللي موجود عندنا. بس دول كمان وحلو حلوين كمان بصراحة. يعني. دول من السنه اللي فاتت بيتغسلوا. بصوا البطرمان شكله بيلمع ازاي، بيتغسل وبيفضل زي ما هو بقى. استحملوني بقى عشان عندي برد، معلش. الجو الايام دي صعب اصلا. يلا الحمد لله. كمان عشان احنا بنشغل الدفايه والشقه واسعه، فقبل ما بخرج بره فبيبقى الهوا جامد. قولوا دول هياخدوا زي أربعة من دول هياخدوا 4 اهو. كل دول هياخدوا 4. اللولة دي طبعا يا بنات وانتوا عارفينها، علب اللولة او غزل البنات زي ما بيسموها بقى، بيحكوا بقى زي ما سموها، عشان في كل مكان غير عندنا، مش كل الاسامي زي بعض. بصوا دول يعني مش كتير، فهياخدوا العلبة اللولة دي هيتحطوا فيها. البنات بقى ايه كل شوية جايبين لولة، فماما بتاخد العلب دي وبتشيلها. لا ولا فيها كذا حاجة بصراحة. بعمل ايه، حبة شعرية بحطهم فيها، حبة ملوخية ناشفة، الحاجات اللي انتوا هتتفرط منكم كده بالاكياس بتحطوها في قصاد عينيكم. ممكن تجيبوا مثلا ايه، الرز وتحطوا قصادكم، يعني بدل الاكياس، لان دلوقتي معظم الناس ما حدش يعني بيستخدم الاكياس. هتحط لها بقى ايه هي؟ بصوا بقى يا جماعة، انا حطيت الاول دي ملح اهو، ملح. بصوا دي حلة تيفال، بس ماما السلك هي ما بتعرفش تدعك غير بالسلك، فما بقاش تيفال خلاص. يلا قولي حطيتي ايه هنا؟ حطيتي قد ايه ميه؟ ما على حسب بقى انت ما تعوزي، ما فيش يعني ميه، هو الميه تبقى مغطيه كلها. انت ممكن تحتاجي ميه تانية غير الميه دي على حسب الكميه اللي تحطها، هي مالهاش مكياج، اهم حاجه بتغطيها. ماشي. يبقى بصي يا بنات، يبقى الكميه دي كده الميه بتغطيها كلها، الميه تغطيها كلها، يعني ما تبقاش نصها ولا تلتها ولا اي حاجه، الميه تبقى مغطياها. حطيتي ميه وملح. الميه والملح بتدوبيه. معلقه ملح صح؟ لا مش معلقه، الملح على حسب بقى، بس الملح ما تحطيش ملح خفيف، عشان ايه، الملح اللي انت بتحبي تاكليه. في ناس بيحبوا الملح تقيل، لا انا بحبه وسط بصراحه، لان انا اصلا مش من عشاق الملح، يعني بس حاجه بتبقى متوسطه، مش عامله قوي. اهم حاجه من كل ده، قولي لنا بقى ليه بتحطيها؟ معلقه السكر دي ما تخليش الحاجه مهريه، وبتخليها تقرمش، بتبقى ماسكه نفسها. يعني معلقه السكر دي تخليها زي ما هي، ما تهرتش الحاجه. خلاص ماشي. معلقه السكر احنا هنحط ايه، عشان مش هنحط معلقه كتير، هنحط مثلا ايه زي كده، زي معلقه ايه السكر ايه قد كده مثلا. ماشي. دي هندوبها كده خلاص، دي عشان دي بتبقى ماده حافظه. خللتوا بصل، جزر، خيار، اي حاجه ما بتخليش الحاجه كتير وتخليها مقرمشه فيها تكه. يعني اهم حاجه نحط معلقه السكر دي في اي مخللات، تبقى معلقه السكر. ايوه. انتي ما حطيتيش بنجر ليه بقى؟ عشان قلت لهم الموف ده ما بيحتاجش بنجر، بس انا للاسف انا ما نزلتش السوق، وبعدين قطعت، فقلت لا خلاص، وانا بقطعه نزل لون في ايديا. ما انا لسه بقول لهم ان ده مش لونه فعرفت بينك، ده لونه موف، مش هيبقى محتاج ان شاء الله. بس البنجر برضو كانت بتحطه لي على طول فيه وبيتاكل، بس هو مقرمش السنه عن اللفت. ايوه. ده اللي ما يعرفوش بقى، الناس اللي ما تعرفوش مش عارفه في البلاد التانية اسمه ايه، ده اسمه لفت. بصوا معلقه شطه. معلقه الشطه، انا بعشق اللفت، انا بموت في ميته يعني بصراحه، اكتر حاجه بحبها في المخللات كلها. هنقلبهم خالص لغايه لما يدوبوا خالص، يعني ملح وشطه وحبه سكر والميه بس ولا كتير ولا اقل، وهنغطي بيها بقى البطرمان بتاع اللفت كله. اهم حاجه عشان في بنات بيقولوا بيسود معانا، اهم حاجه هو بيسود عشان بيخش له هوا، اهم حاجه تقفلوه كويس جدا. يعني بصوا يا بنات، لو دي كده حاسه ان الهواء يخش منها، حط لها كيس قبل ما تقفلي ده، يعني قبل ما نغطيه كده نحط هنا كيس
ونقفله، مش هيخش له هوا، مش هيغمق خالص. ماما دي الميه دي من الحنفيه صح؟ ميه بارده ولا مغليه ولا اي حاجه؟ لا ميه. خلاص بصوا اهي بقت زي الدقه، هي دي الدقه بتاعته صح؟ فبس. لكن يقول لك معلقه خل، لا ولا معلقه خل، لان اللفت طبيعته بيستوي بسرعه. لا هو طري اصلا، حتى في ملمسه هو مش ناشف، طري. شوفي ملك، بس اللي هي غطيتها اهي الميه فوق الوش. بصي الميه بتتحرك فوق الوش اهو، غطيتها اهو. بص الميه اهي شايفينها؟ يعني تبقى الميه مغطيه، ونتاكد ان الميه مغطيه من كل الجوانب، سكر وملح وشطه وميه عاديه لغايه ما تغطيها. كل اللي عملته ان هي جابته نضفته، في شعيرات كده بتبقى فيه، وبعد كده هو قطعته ونقعته وغسلته زي ما شفتوه معانا، وبعد كده هو اتحط في البطرمان. وعشان ما يخشلوش هوا قلنا هنعمل ايه؟ هنجيب كيس قبل ما نقفل البطرمان، هنجيب كيس كده مش هيسود خالص، ومعلقه السكر اللي بتتحط دي عشان تحافظ عليه ما يتهريش ولا يحصل له اي حاجه. بنات الميه دي من الحنفيه، ولا خل ولا ميه مغليه ولا اي حاجه، دي الطريقه بتاعته، ماما على طول بتعمله. ربنا يا رب يديها الصحه. بيقعد قد ايه عقبال ما يستوي؟ والله يا بنات هو زمان كان بيقعد 3 ايام، لكن بيقعدوا من 4 ل 5 ايام، ممكن بكبيره قوي لو زاد قوي بقى اسبوع. يعني بكبيره من 3 4 ايام او اسبوع اخره، ما يزيدش اكتر من كده. وعادي لو فتحنا عليه عشان نشوفه ولا بيسود؟ لا ما تفتحيش عليه، انت طبعا عارفه يعني اسبوع ونفتح عليه. ايوه اسبوع افتحي عليه.